اليوم تدبيرتنا على الخبز. انا نهدر على الخبز، مش نهدر على الكيفية نتاعو. نهدر الخبز هو حامي قايطيب، نفيرنو هي بالزبده يا بالزيت الزيتون. شوف انا عجرها شوف تولي ودايرته بالعاني. انا رقيق هذا، دايرة زوج كيسان ماء، مقرف خمارة تاع خبز، 3 معالق سكر، ملح، 3 معالق زيت، وخلطتهم ونشفت بالفرينة هكذا. شوفوا ولا الروح، شوفوا راه هذا المطلوع لدرجة ما تصدقوا. بصح انا بالعاني دايرته رقيق كنو تاع فرينة ما تشتيش قليل. وشوفوا النتيجة مطلقة. شوف كي رجعت. نعم ربي سامحني، نعمة ربي ولا أروح.